السلام عليكم، مرحبا بكم على القناة. اليوم جيتكم فيديو جديد، يوم من حياتي. نديكم معايا من الصباح. كما راكم تشوفوا راني برا نمشي باش نغلاكسي، باش نبدا اليوم ديالي تري ريلاكس وتاني نشيطة جدا. نديكم اليوم معايا باش تشوفوا واش ندير في لا جورني ديالي. كما راكم تشوفوا لا بلونط تاعي راني نسقيها كل صباح، خاطش لا طوماط لازم لها بزاف، تسقيها كل يوم لازم لها الماء بزاف. مي ابارامون ما مدتليش طوماطيش، خاطش سكي باري باللي لازم نشيو لي غران، ما نقدروش نستعملوا لي غران تاع الخضره ولا الفاكهه اللي ناكلوا فيها. هما سي في كوم سا. اذا اكتفي فقط بالمنظر هذا الخضوريه وخلاص. اليوم صبحت شويه نشيطه، راني ندير لهم في لي بانكيك. هاد لي بانكيك درت لكم ديجا لا غوسيت ديالهم. سي دي بانكيك بالشوفان وباللوز مرحي وبالحليب تاع اللوز. دونك نخدمهم، درت لكم بزاف سي لا ميم شوز كيما ديروا لي بانكيك نورمال. لا غوسيت وشنو ديروا الشوفان فعوه الفرينه والحليب تاع اللوز ولا تاع الشوفان، وتواسيو شويه لا بودر تاع اللوز باش يجي صحي. لا بلاك هاديه اونتي اديزيف اللي شريتها باش تعاوني. درت بها المحاجب، درت فوقها المطلوع، درت فيها الفطير، وراني نجرب دوك فيها لي بانكيك. ايضا لازم تستعملوا هاد لا سباتول اون بلاستيك كما اللي عندي تاع كيتشن ايد، باش ما تغسلكمش وما تجرحوهاش، ما تستعملوش كامل الحديد ديال فيها. ايضا هاي لك تاع لا مارك بلاك انديكر، انا راني ساتيسفيت تري ساتيسفيت فيها. نكمل نواسي هاد الحبيبات تاع لي بانكيك. كما قلت لكم لا غوسيت تصيبوها في على القناه، سينو تري فاسيل. راكم تشوفوا كيفاش جاتني. جاو الحبيبات هذوما هايلين، نص ناكلوهم ونص نغلفوا بغلاف بلاستيكي اليمونتير بيان سور، ونخبيهم في الفريجيدير نعاود نسخنهم وغدوه من داك. نوري لكم الطريقه ديالي راني ندير في لي كلاص في الدار. طريقه سهله جدا وعجبهم الدراري بزاف. نسحقوا العسل الكاكاو سون سكر، بيسك راني نستعمل العسل هو اللي، والبنان نديروه في الكونجيلاتور، نقطعوه بهذه الطريقه دي بتي رونديل ونحطوه في الكونجيلاتور لمده واحد هكذاك ساعتين برك، وناخذ الميلونجور ونرحيو كلش مع بعض. تحبوا تزيدوا نكهه، تحبوا تزيدوا شي لوز، تحبوا ديروا لا فاني، تحبوا تزيدوا لو بور داراشيد تاني يمدلها نكهه بنينه، وتحطوه في الكونجيلاتور وتخلوه يجمد لمده سي با واحد 4 هكذاك خليتها انايا. ومن بعد تقدموها، تما تقدروا توجدوها مع صباح وتقدموها جوايه 3 تاع العشيه 4 تاع العشيه وين تكون سخانه بزاف وصات. الكلاص هادو صحيين بزاف، اللي خافوا يسمانوا ولا باش ما ياكلوش لي كلاص تاع برا اللي فيهم بزاف السكر وفيهم مواد كيميائيه بزاف. دونك هذه طريقه سهله، سورتو كل واحد ماهوش حاب يخرج يشري ولا وعنده هادو المواد نورمالمون عندنا في الدار، نقدروا نخدموها رابيدمون اي فاسيلمون. بالنسبه اليوم للفطور عندي شويه شريبه. دونك ناخذ غير هاد الحوت، سي دو سومون كونجلي، ما مشيت غير الكونجلي عندي في كونجيلاتور.
نعمل شويه ملح، شويه الكحل، شويه كركمه، شويه ثوم، نخلطهم مع بعض وندير شويه زيت زيتون ولا زيت نورمال، ندهنهم من الفوق ومن بعد ذلك نحطهم، نزيدوا الحار ثاني اذا تحبوا الحار، ونحطهم في الفوغ يطيبوا يجوا هايلين هايلين. تقدروا تزيدوا قدامهم شويه روز مغلي ولا افيك اون بتيت سالاد ولا تكفي، كفايه للفطور ولا للعشاء. المقلمات دي تخوس سبتهم في والمارت، وقيلا $15 افون تاكس. شريت لبناتي عجبوهم بزاف، نعرف اذا مازالهم تقدروا تزيدوا تصيبوهم في والمارت، هايلين بزاف دي تخوس، يقعدوهم في الدار يحطوا فيهم ولا يقدروا يدوهم معهم ليكول، يقدروا يخدموا فيهم لي زافير سكولير تاعهم في الدار من الاحسن. لي تروك تاع رونجمون اللي شريتهم تاني، عندنا هاد السلات هادو، شريت 2 سلات باش نسقم فيهم، نرتب فيهم في البلاكار، يجيو هكذا. هادو من دولارama $4 هكذا 2 سلات. وشريت هاد لي تيروار، نوريهم لكم عن القرب. هاد لي تيروار هادوما فيه 3 تيروار من والمارت، راكم تشوفوا. هوب، هادو من والمارت. هادي شريتها $22 او ليو دو 32. يجي فيه الروز ديالو، هامليك كاين 4، غنحلوه ديجا، هامليك فيه مربعه هكذاك مليح باش تقدروا تدنوه باش تنقيوه من تحت. انا مهم جدا باش نجبد ونقيه من تحته بلاسبيراتور ولا تمسحوا ولا شو ديروا. هامليك هادو لي تيروار. من الحاجات اللي شريتها تاني هاد لي باني، شريت 3. هاد لي 3 باني شريتهم باش كل وحده ندير فيها دي تروك كيما هذا، فيه لي شابو اي تو، كاين اللي فيهم تاع ليفر هادوما، لي بوني، لي تروك، لي زيشارب، كلش هادو فيهم بوكو بلوس لي تروك تاع الخياطه ديالي. خليتهم من الفوق هكذايا. هديه سي اون لامب باسكو ما عنديش لا لامب في البلاكار، دونك جي مي هديه سي اون لامب تمشي بلي بيل، سبتا سور دولارama. هادو تاني لي باني في دولارama $4 الواحد. كيما هنايا هادو لي فولار تاوعي دايتهم دي بواط غروند، هادو في والمارت. اي لي زوتر بواط هادو كما راكم تشوفوا هاد الساعه، ما نعرف اذا يبانوا لكم مليح، هادو يا 10 فيهم لي شوسور دياولي، هادو تاني في والمارت، لا سيري دو 10 كامل. ما هادو ما زادوش جابوهم، ما شفتهمش، مي هادو راهم كاينين. اي بوغ لي باني هكذا شويه منظم من الفوق. بالنسبه لي باني هذوك لي دو اللي وريتهم لكم شريتهم، هامليك واش عملت فيهم. لي بتي تروك اللي عندي درت هكذا باش يكون منظم بلوس لو بلاكار. الاشياء اللي شريتها تاني هما هاد السنتر، يعني تشوفوا هذا ينظم، تقدروا ديروا فيه لي فولار، les pantalons et les jupes. J'ai tout pour les jupes beaucoup plus, mais ce que j'ai remarqué, je suis solide, donc il faut pas trop mettre 2 jupes par cintre là, ou des jupes les machitral, des jupes d'été. Voilà, pour le cintre. Et j'ai acheté plus de cintres, j'ai bzaf les cintres, un paquet de 7. Un paquet fait 7, je pense $2 ou $3.
في دولارama توجور جي يوتيليزي ديجا لي زوتر وهادو عندي فكره واش حندير بهم. بعد مع العشيه كامل خرجنا للبارك. هذا بارك ناتور تاع لافال معروف جدا كبير بزاف اللي يحب يمشي تقدروا تبيكنيكيو فيه تقدروا تجوزوا فيه لا جورني كامل. فيه ان بتي لاك بكري يافي دي زاكتيفيتي تاع الكاياك اي تو فيه تاع نسكالات تاني في ليفر فيه هذاك لو باتيناج فيه لا غليساد فيه شحال من حاجه في ليفر فيه حيوانات هكذا بتي زو بتيت فيرم وريت لكم ديجا وقيلا لاني باسي وريت لكم لا فيرم هذيك وفيلميتها لكم روحوا برك سور في على القناه حتصيبوهم ايضا فيه هكذا فيه دي فلور تشوفوا فيه لا ناتور تتجولوا تتمشاو برك هكذا مع العشيه تقدروا تدو معكم لي ساندويتش باش بيكنيكيو وتدخلوا غير تغسلوا طرافكم ايتو ويروحوا الدراري يرقدوا يعياو يقدروا يدو ميم لي ترونتينات لي فيلو كل حاجه. بالنسبه لي زاكتيفيتي ابارامون حبسوهم على جال هاد الفيروس هذا دونك peut-être après يرجعوهم كاين بزاف لي زاكتيفيتي فيه مي بور لو مومون ما كاين والو فيه. fantôme. C'est vrai que c'est un fantôme.
هذا الفيديو يكون عجبكم. يوم معي لا جورني بزاف طويله، صورت لكم واش قدرت. بالنسبه للعشاء درت دي ساندويتش ديتهم معايا، ساندويتش طون برك بالفرomage بالبيتا، خبز تاع البيتا افيك دي جو اي بي سي تو. اذا ان شاء الله الفيديو يكون عجبكم، لا جورني هذه الصيفيه عجبتكم. نتلاقاو في فيديوهات اخرى، وانا بقى لي غنقول لكم بقاو على خير ويا منعاش.